السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم خوتي خواتاتي. ها انتم صالون جديد، هذا صالون كبير الاخوان. ها انتم رانا حيدنا منه ثلاثة ديال السدادر، وها انتم هذه راها احموريه ديال الخشب. تقصحوا لكم شي حاجة، هذه راها الحموريه ديال الخشب. ها انتم الاخوان، هذا راه صالون كبير ورانا حيدنا به ثلاثة ديال السدادر باش يتصورنا في الخر. ها انتم الطبلة شي حاجة واعرة الاخوان، الطبلة ديال الشيشة. هذه الخدمة ديال الليد ماشي ديال ال série، هذه الخدمة ديال الليد يعني ديال ال demande ماشي ديال ال série. هذا السدادر ديال الاس، هذا ديال ال 40، هادو هما اللي دايرين 700 درهم للمترو الاخوان، ديال 22 سنتيم وال 40 في ال gold. التكايه هذه راها نتاع 10 سنتيم، يعني شي حاجة واعرة لا في النقش ديالها لا في كلشي. حتى الصندريه راها في النقش ديالها غارقة، وكما كنقول لكم موجين، يعني الخدمة ديال الدار. فهمتوا الاخوان؟ ها انتم يعني شي حاجة باينة باينة لا في النقش ديالها. ها انتم موجه، شفت بين تشوف الخدمة هكذا موجه عرفها بلا ماشي ديال ال série. نتاع ال série الاخوان هذه دايرة 2000 درهم، هذه دايرة 2000 درهم، ولكن كتشريها خشب كما راك تشوف، كتشريها هكذا خشب. بحال مثلا هذه دايرة 650 درهم كتشريها خشب، ولكن الخشب راكو عارفين اي هذاك الرخيص، يعني هذاك الهيطر الرخيص كاع راه هو هذاك، باش ديروها على بال. التكاكي مانيش عارف شحال راهم دايرين تاع ال série، ولكن حنا هاد الخدمة اللي كتشوفوا كنصور لكم راه ماشي السواقي، هذه الخدمة ديال الدار وهذه الخدمة ديال المعقول، هذه باش ديروها في البال ديالكم وراه باينة هي تهضر راسها. الاخوان ما نطولش عليكم، اللي بغى يتابعنا على اليوتيوب مرحبا به، داير تعليم دهانه الاخشاب احمد، وراني كنشارككم اي معلومة كنشارككم. ونزيدكم واحد المعلومة، شوف الصباغه وشنو هي السلبيات ديال الصباغه. السلبيات ديال الصباغه اي بلاصة في كانت ملاقيه انت والزهر ديالك. انا علاش كنقول للناس راه الصالون راه ما يمكنش يتخدم في سيمانه جوج سيمانات شهر، راه خصو يجيب بحال مثلا هذا خصو يجيب 4 شهور 5 شهور. علاش؟ باش ال défaut بين يبان عند السباغ. بحال مثلا انايا يبان عندي ال défaut انا كنعالجو، راه بعض المرات كيبانوا عندي الديفوات وكنعالجهم وهكذاك، وبعض المرات شي لقطات كيخرجوا. بحال مثلا هنا في الملاقيه كتضرب واحد بي كنسبخهم كتضرب واحد 6 شهور 7 شهور كيبقاو يبانوا اي لقطات. عاد راني كنقول كنعطيهم المهلة، فهمتوا؟ اما هذوك يقولوا لي الله يرحم والديه، هذوك الناس اللي كيضرب الصالون ديالو سيمانه وكيديه هادي كاع يتفرقع. كثر هذوك الناس اللي كيشريو الصالون بواحد البلاصة اللي كتكون ديك المدينة باردة ويديه لواحد البلاصة مدينة كتكون سخونة. بحال مثلا حنا بيننا وبين وجده، يعني بيننا وبين وجده راه الصالون باش نخدموه في بركان، الصالون باش نخدموه في بركان ونصيفطوه لوجده راه شوية صعيب، لان بركان باردة على وجده. يعني الا بغيت تخدم في وجده normalement خصك تخدم في وجده لان هذيك سخونة. فهمتوا الاخوان؟ يلا الاخوان ما نطولش عليكم، يلا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.